مهندس. سيد عثمان تعال إلي. تعال يا سيد قندوز. ولكن لا أريد أن تسفك دماء إخوتي. وضعت محاربين خلفك ووقفت مع الظالم ضد الأتراك. محاربون لا ذنب لهم. أنت انخدعت بالوزير وجيخاته وتخدعهم أيضا. شهدت طوال عمرك على ما فعله سيفي بالظالمين وبالخائنين. طالما أصبحت منهم الآن، إذن تعرف على سيف عدالتي. تعال يا سيد قندوز. بما أنك تعتبرني ظالما، إذن لن أتراجع يا أخي. بعد كل الخيانات التي قمت بها وبعد كل ذلك الظلم، ما زلت تناديني بأخي؟ أية أخوة؟ من بعد الآن أنا لست أخاك وأنت لست أخي. أنا لا أفرط بأخي أبدا. لكن بسبب خيانتك دمك أصبح حلالا علي. أنت ابن عاق خان ميراث أجداده. أنت أخ أكبر ترك أخاه الأصغر بين الخونة. أنت سيد أدار ظهره لوطنه. ستغادر الدنيا بلا أي شرف وبلا أي وطن وبلا إخوة حتى. تعال. هيا هيا يا أخي، بعد الخيانات التي فعلتها وبعد الظلم الذي قمت به، كن قاتل أخيك. هيا، لتكن فطرتك كفطرة قابيل. أنا لم أرغب أن أكون قابيل، ولست خائنا. ما تسميه سيف العدالة
ليأتي ويتفضل ويأخذ روحي. يا أبطال، اعرفوا أن ما فعلته لم يكن سببه طمعي وحبي للمنصب. اذكروني كشخص انحرف عن طريقه وهو يفكر بسلامة الكاي. جاء وقت يا أخي انفصلت فيه طرقنا. كنت في طريق الحق وأنا من آمت الغفلة عينيه. لقد أخطأت وكنت من الغافلين. دمي من بعد الآن حلال عليك. هيا يا أخي، هيا. يبدو أن الحل على طرف سيفي فقط يا شيخي. بالتأكيد إنه على طرف سيفك، لكن السيف الذي سيوقظ سيد غوندوز من نوم الغفلة ليس السيف الذي على خصرك، بل الرحمة التي في قلبك والعفو أيضا. رغم كل ما فعله يا شيخي، فطرة الإنسان تميل لارتكاب الخطأ. نحن بشر، ما يهم الشعور بالندم. الندم والاعتصام برحمة الرحمن. شخص اعتصم برحمة الرحمن لا تمنع أنت رحمتك عنه. العفو هو سنة الله وسنة رسوله، وستكبر دولتك بالعفو والرحمة كما تكبر بالقوة. برأيي سامح أخاك. الموت سيجدنا جميعا ذات يوم، لكني لن أقتلك اليوم يا أخي. أن تتضرع لله كي تنال رحمته وعفوه. وقعت في مكيدة قذرة يا أخي. أردت أن أفعل الصواب، لكن اتضح أني كنت ظالماً.
طالما أدركت سقوطك فلما لم تقم وتنهض يا أخي؟ لما تأخذ المحاربين إلى كيخاتو؟ ولما تحاول أن تكسر قبائل التركمان؟ عرفت أنك ستقطع طريقي. كنت أعرف، لقد دعوت أن يحل بي شيء في الطريق كي لا أصل. انظر، استجيب دعائي يا أخي، استجيب. إن نيتك وعملك مختلفان يا أخي. جيخاتو كان سيحرق القبيلة والتكية والسجود، وكي لا يفعل كان لزاما علي أن أعطي جيخاتو وعدا. لا الكاي ولا التكية ولا سوغوت، يتردد أهلهم بالشهادة، لكن من أجل أن يعيشوا جعلتهم عبيدا. أخطأت كثيرا يا أخي، كثيرا. عدد أخطائي لا يحصى.